ايوا يا المشاهدين، الغدا تاع اليوم مع بنات لاله خنانه، البطانة معمره تاع الفكارن اللي فيهم السيبانه. الفكارن جابوهم من واد ام ربيع وغادي يعمروهم بالربيع. كيجيبوا الفكرون وكيحلوه بحال النص اللي فيه الطون. كيجيبوا الماء المقطر المقدس وكيغسلوا الفكارن على طريقه ادس ادس، النقاوه في الزقاوه داكشي اش دي، كتبقى فيه على الكسده تاكلو وتمشي تغسل المعدة. كيدوز من حداهم داك المجحوم كحل بينا فيه مسكون وكيشلوا الفكرون. من بعد لاله خينا واخواتها كيمشيو للجرده وكيكبتوها، الربيعه اللي صابوها كيقلعوها. انتم ما كاين على الحارة، القرنينه، الحبق، حميضه، زميطه، كلشي غيعمروا به الفكارن. كتجي لاله خينا كتجمع التشاميره وكتريح قفازيه وكتبدا تنتف في البصله القصابيه، البصله تاع البورو مقمقمه بحال السيف تاع زورو، كلشي طبيعي تا من الفلفله دايرة الغلة، ما كاين لا العرام ديال 460 لا العرام ديال 560. وتتنتف الفلفله كتختار شي مزاود تاكلهم، ولا كنتي طالع تولي هاود، حمرين وحارين ومارين. من بعد كيمشيو بلاصة الحبق. عرفتي هاد الحبق لو كلاتو لك مرتك مع التقاشر غتولي حمق، تولي تزيني كي شنيوله. كتبقى تنتف في الحبق، تنتف تنتف تنتف، هادشي كامل الا كالوه غيولي عندو المناعة ضد شنيوله. من بعد كتمشي لبلاصه الربيع وكتقلع شي قبطات تاكلهم، تولي بحال شي حمل وديع وتبعبع مع القاطع. الربيعه تاع تيغش تاكلها تولي منتعش. من بعد كيمشيو للبزبوز وكيغسلوا الكزكوز، كينقاو الربيع والبصله وكيديروا لهم العزلة. عرفتي تاكل هذا الربيع تولي végétarien ويدوك على الطبيب بيطاري. من بعد لاله خينا كتجيب البصله وكتحطها فوق الطابله وكتبدا تقطع فيها، كتقردها بداك الموس على العصابة باش تضرب الجيتلي شيكنوريس وتقبو بطورنوفيس. كتقطعها مايلة بزاوية قائمة بالعوشي 380 درجه. من بعد كتجيب الربيع وكتقادنا عقده وعقيدة، تاكلها يولي وجهك التاقيده. من بعد كتجيب المكونات الغنية باش غتصايبنا التحلية، الزيت تاع الزقدايدو خليه خويا يبرد غدايدو، اتاي بخدنجال كيشربوا على الرجال، شوية الشبه، شوية الحلبة، شوية السبه والجبن تاع الطوبه، وكتخلط وكتجلط داكشي. كتصايب لنا sauce algérienne تاكلها وتدر الصباط وتولي تدور في الزناقي حفيان وكتضحك عافا غتطوع بنادم. لاله خينا تدير تيخيده وشي نهار غدير راجلها شي ضربه مقاده. وفي الاخير كتوجد لنا المكونات، فيهم تويمات، ربيعات، فليفلات، قويلبات، بصيلات، وريقات وفكايرنات. هاديك لاله خينا تبوزاي علينا نديرو لك شي تصايورات بوزاي. هاديك لاله خينا تبوزاي علينا، انتيا هي الكابرانه تكابري علينا والفكارن غتعمري لينا. غتوجدي لينا مال الدواء طاب وفين يبان شي عشاب، الفكرون بالعشوب بتاكلو مع التكدوب. من بعد لاله خينا واخواتها يبداو يعمروا لنا في الفكارن. خينا كتحل الفكرون، امي نغيمه الخلويه الشينويه كتعمرو، وحريويده كدير مزيويده، امي نغيمه كدير البصله، وحريويده كدير العنصله، وخينا كتبتسم لينا وكتشوف فينا. امي نغيمه كدير فليفله، وحريويده كدير العشبه البليده، ومع لاله خينا الفكرون ولا فيه إنا. امي نغيمه كتزيد البصله الناعمة، وحريويده كتضيف التومه اللي فيها مريويده. امي نغيمه كتزيد البصله القصبيه، مريويده كتحط لنا فرع تاع الخدنجال. امي نغيمه كتحط ورقة تاع صاد سيدنا موسى، وحريويده كتحط عقده وعقيدة. امي نغيمه كتحط الفلفله تاع الشدق، وحريويده كتحط لنا الحبق. وها الفكرون المعمر تاكلو الجهاز المناعي عندك يتدمر. وفي الاخير كيولي عندنا واحد البيفي تاع الفكارن المعمرين الفرونسي الفكروس على وزن طاكوس، تاكلو الا كنتي خايب تولي beau gosse، ولا كنتي زوري تولي منحوس، ولا كنتي عاقر تاكل الفكرون تولي عاقر مزيان، ولا كان عندك الماء في الركابي غيولي عندك البحر في الركابي. ولا لا خينا عرقات وجهها ولا ميدم بحال دوك الطيابات يتطلعوا على القوامل في العراسات. كتجيب السلوفان تاع الشيشة، اليوم نهبطوا هادشي للكريشه، وكتحل الفكرون ومريويده كتعمر ليه المخزون، وكطوي الملف وكتسد المحضر وكديرو في السلوفان ما تسمع غير سلفن يا حبيبي سلفن. وهانتوما ضربوا على الطاكوس تاع الفكرون، ما كاين على الطواكس مع الشيخ التراكس. كيجيبوا واحد القجون مصدي كان يطيب فيه فرعون، شراه من عند قارون وخلصوه وقال ليه الله يعاون. وبنات لاله خنانه الحنانه يجيبوا الملحة الحايله وكيدفنوا فيها البايله، حطوا فيها الفكرون معمر القدافي وغادي يطيب وغيولي دافي. كيدفنوه في الملحة على طريقه مرزوقه وكيغطوه بالتراب على طريقه دوكا دوكا. وكتجي مريويده البليده وكتجيب الحطب تاع ابو لهب وكتشعل العافية على القميله وكتمشي تعيط على الفاميله. من بعد كطيب القميله وكيشطبوها من الجمر باش يضربوا الفكرون معمر. وكيجيو ولاد لاله خنانه الا شافوك في الطريق غادي يكريسك ويحيدوك المكانة، وكيهزوا الخرده وكيحطوها في الجرده. وكيجيو البنات الطيابات في قسم الهوات وكينقيو المقلات اللي فيها السلحوفات، وكيحيدوا الملحة وكيجبدوا الفكارن معمرين، كيوجدوهم في البيفي تاكلوا دوز privé. ال buffet طالع فابور، تاكلوا وتلقى راسك مضر في الناظور. بسم الله، كل بيمينك وكل مما يليك. كب كب معاك شو تهريسه، كب الهريسه راه مزيانه للبواسر، غتاكلها ما تبقاش داصر عسير. بسم الله، هادشي بنين. وديرين مسابقة تاع الماكلة اللي مات الاول اللي خسر. يلا بالصحة فطوركم، abonnez وعاونوا، bye bye. ايوا يا المشاهدين وصلنا للنهاية، وكما العادة دخلوا عندي هذا ال compte الاخر ديالي وتابوناو عندي وبارطاجيو مع اهلكم وحبابكم. وكما العادة عجبكم الفيديو ضحككم ما تنساوش تمشيو بلاصة الكومونتيرات وتدعموا خوكم جويعه بشي cadeau من الكادوات المتنوعة، وتحياتي لكم.